دور الاب في البيت المشاركه في التربيه، مش رفاهيه، مش انه راجل ATM بيصرف على البيت، واحنا كنا اتكلمنا في ده في وقت سابق. كمان دور الاب مش بس بينعكس على الاطفال، ده كمان بينعكس على الام. الابحاث في 2019 لقت انه الاب اللي بيشارك الام في التربيه بتكون معدلات الاكتئاب والتوتر عند الام اقل، وبالتالي المعادله الصعبه اللي الاب بيقف عندها ازاي يبقى موظف ناجح، اب حاضر، زوج داعم. من خلال التوفيق ما بين الثلاث حاجات دول بيصاب الاب بالارهاق والاحباط واحتمال يخلع، يعني مش لاعب، مش قادر، مش عاوز. ونلجأ للنماذج المختلفة او الصور الذهنية المختلفة عن الاب. فممكن اقول والله انا هقرر اكون اب تقليدي، انا الاب الATM، انا بصرف، انا بعمل اللي عليا، انا بشارك بكل حاجة. او انه فعلا يحس بقيمة العاطفة وقيمة الدور وقيمة المسؤولية، فيقرر انه يبقى الاب الجديد، يعيش موجود وحاضر.